أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل دواء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن صعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء تنيلها بها منك الرضا صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما جرى في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل عبدك ورسولك النبي الأتي بعدد أنفاس الخلاف صلاة دائمة بدوام خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبعدد كل حرف ألفا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار
وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل دواء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن صعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء تنيلها بيامنك الرضا صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما جرى في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل عبدك ورسولك النبي الأتي بعدد أنفاس الخلاف صلاة دائمة بدوام خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبعدد كل حرف ألفا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل دواء ودواء
وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن صعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء تنيلها بيامنك الرضا صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما جرى في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل عبدك ورسولك النبي الأتي بعدد أنفاس الخلاف صلاة دائمة بدوام خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبعدد كل حرف ألفا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل دواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره
ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن صعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء تنيلها بها منك الرضا صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما جرى في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل عبدك ورسولك النبي الأتي بعدد أنفاس الخلاف صلاة دائمة بدوام خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبعدد كل حرف ألفا.